الإثارة. أهلا وسهلا ومرحبا بكم لمتعة العالم. اهلي وليد ازارو اللي بحييه النهارده. وليد كالعاده الاداء الرائع والمميز والاخلاص الكبير اللي بتأديها وليد. قول لي النهارده الجيم، كنت متوقع ان الجيم النهارده يبقى بالشكل ده، يجي فينا هدف ومباراه تروح وتيجي، ولا كنت شايف الجيم ازاي؟ بالنسبه لنا حاولنا احنا نحققوا المبتغى ديالنا هو الفوز باش نتصدروا المجموعه. كما كيعرف الجميع هو كثر الماتشات الواحد عيان. الحمد لله حققنا المبتغى ديالنا. كنبغي نشكر اللاعبين اللي قدموا احسن مستوى برغم العياء، وكنبغي نشكر الجمهور اللي ساندنا في هذه المقابله، وكان السند ديالنا باش اننا نحققوا واحد 3 النقاط ونتصدروا المجموعه ديالنا. الاهداف اللي بتحطها وبتحرزها ده بيديك ثقه كبيره، وبترجع لجمهور النادي الاهلي كمان بيآزر بشكل كبير وليد ازارو. بتشوف الاصرار الكبير واحرازك الاهداف ده بيرجع ليه وليد؟ بالنسبه لي انا الاهداف اللي كنحرزها حاجه باش نساند اللاعبين ديالي، ماشي لي انا ولكن بالنسبه للفريق ديالي. كنحاول انني نقدم احسن ما عندي باش نريح صحابي ونحققوا المبتغى ديالنا اللي هو في الاخير حنا كنلعبوا النادي الاهلي، ما كنلعبوش كل واحد راسو، كلنا مجموعه واي واحد ماركه، راه هذاك هو المبتغى ديالنا. اخيرا بتشوف الجمهور ازاي، رسالتك ليه، وبتشوف الفتره اللي جايه في المباريات البطوله الافريقيه اللي ان شاء الله تكون من نصيبنا وليد؟ وبالنسبه للجمهور كنقول لهم نحاولوا نساندونا باش اننا نحققوا المبتغى ديالنا اللي هو ان شاء الله كاس افريقيا هذه السنه هذه ان شاء الله. بنشكر اكيد يا كابتن سيد وليد ازارو اللي بيأدي اداء اكثر من رائع مع فريق النادي الاهلي، اداء مميز، اداء رائع كالعاده. النادي الاهلي ان شاء الله باذن الله تكون البطوله الافريقيه من نصيب النادي الاهلي. مستمرين معاكم كل مشاهدي قناه الاهلي في كل مكان عقب الفوز الرائع والمميز لفريق النادي الاهلي. النجم النهارده كمان كابتن صلاح محسن كالعاده، تألق في التدريبات، تألق في المباريات، مجهود رائع منك يا صلاح، بتحرز هدف واثنين، عندك اصرار كبير. قول لي النهارده الجيم بتشوفه ازاي بالنسبه للنادي الاهلي؟ الحمد لله النهارده اللعيبه يعني ضغوطات المباراه انت عارف، وقدرنا ان احنا نحقق الفوز برغم الاصرار والعزيمه عند اللعيبه اللي احنا نحقق النتيجه ونتعادل ونكسب. ده في حد ذاته حاجه كبيره جدا. النادي الاهلي معروف بالاصرار والعزيمه، والحمد لله قدرنا ان احنا نحقق الفوز النهارده. كنت متوقع ان الجيم يبقى فيه اهداف يروح ويجي كذا مره، ولا كنت متوقع الجيم يبقى شكله ازاي يا كابتن صلاح؟ لا مش متوقع والله اللي هو يروح ويجي، بس احنا كنا نكسب اكتر من كده، بس الحمد لله يعني قدرنا ان احنا نحقق الفوز، واللعيبه رجاله طبعا جدا. ان شاء الله يعني نقدر، احنا مركزين في بطوله افريقيا وان شاء الله نقدر نحققها باذن الله. الناس منتظره منك كتير زي منتظره مع كل نجوم فريق النادي الاهلي، شايف الفتره اللي جايه ازاي وبتشتغل على نفسك ازاي الفتره اللي جايه صراحه؟ والله انا الحمد لله شغال في التمرينات زي المطوشه، وباذن الله انا مركز. لعبت ما لعبتش، انا مركز في الماتش اللي انا بنزله 5 دقائق 10 دقائق ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله نقدر ان انا اعمل اي حاجه لجماهير النادي الاهلي، وباذن الله موت نفسي على البطوله باذن الله ان شاء الله. حبيبي ربنا يخليك. مبارك من جديد يا كابتن سيد لنجوم فريق النادي الاهلي صلاح ازارو. مستمرين معاك يا كابتن سيد عبد الحفيظ كل نجوم الاستوديو التحليلي. بنبارك من جديد للنادي الاهلي، ويمكن اكيد طبعا فرحه كبيره للنادي الاهلي. التاهل كان مضمون لكن الفوز اكيد النهارده بيمثل بشكل كبير جدا. معايا اكرم توفيق كمان احد نجوم النادي الاهلي النهارده. ببارك لك يا اكرم، مباراه راحت وجت لكن ثقتنا الكبيره فيكم اكيد النهارده بالنسبه للمباراه. حابب تقول النهارده بعد الفوز؟ الحمد لله رب العالمين. طبعا انا بشكر ربنا على المكسب. تعبنا شويه في الماتش وربنا كفينا في الاخر، وبشكر طبعا اللعيبه والجهاز الفني، والحمد لله رب العالمين يعني على الاداء على اللعيبه كلها، يعني مش اكرم بس، لا اللعيبه كلهم كانوا رجاله النهارده الحمد لله رب العالمين. لكم العذر يا اكرم لان تلاحم كبير جدا في المباريات، ارهاق كبير جدا، بتتعاملوا مع الموضوع ده ازاي؟ لان كل 72 ساعه مباراه امر صعب عليكم جدا بشكل كبير. لا اكيد، ما اديك شايف النهارده في الماتش عمرو السوليه جاله شد وعلي معلول برضه وعاشور اتخبط في ظهره. يعني هنعمل ايه؟ ما دي حال الكوره، لازم نستحمل ونستوعب ان دي كره القدم، واللعيبه طبعا كلها بنفس المستوى، واي حد لو نزل هيأدي، وربنا يكرم ان شاء الله في اللي جاي باذن الله. بعد التأهل بتشوف الفتره اللي جايه ازاي؟ ان شاء الله تكون البطوله من نصيبنا. بتشوف الفتره اللي جايه ازاي في البطوله الافريقيه؟ لا ان شاء الله انا اقول لك باذن الله ان شاء الله البطوله من نصيبنا، بس مش هقول لك على الايام اللي جايه، بس ايه سايبها لله كله على الله. ربنا يخليك. سيد عبد الحفيظ كل مشاهدي ومتابعي قناه الاهلي في كل مكان. مستر باتريس كارتيرون المدير الفني لفريق النادي الاهلي بنحييه طبعا، بنبارك له على المباراه النهارده. بيشوف النهارده الجيم ازاي وحابب يقول النهارده على الجيم؟
On a réussi aujourd'hui tout ce qu'on faisait pas bien ces dernières semaines. الحاجات الخطأ اللي عملناها كتير الأسابيع اللي فاتت. Un match au niveau offensif très intéressant. ماتش على المستوى الهجومي كان كويس جدا. Et tout ce qu'on avait fait très bien pendant 8 matchs avec un seul but encaissé au niveau défensif a été très mal fait aujourd'hui. للأسف كل اللي عملناه بإجادة الثمان أسابيع اللي فاتوا على المستوى الدفاعي للأسف احنا بوظناه كل النهارده. C'est, sans vouloir faire la fine bouche, c'est une belle victoire. On est à 13 points, on est premier du groupe. طبعا من غير ما نوضب الكلام احنا هنا نتيجة كويسة انتصار كويس وطلعنا بيه أول مجموعة. Je suis juste satisfait d'une chose, c'est qu'au niveau du secteur offensif, ça va nous donner beaucoup de confiance. أنا سعيد جدا على المستوى الهجومي بقى لنا وجود. Et au niveau du secteur défensif, ça va nous ramener à beaucoup d'humilité. وعلى المستوى الدفاعي كده هيبقى في شوية تواضع لأن الفترة اللي فاتت كنا فيها مستوانا كويس. L'objectif, c'est de se servir des matchs à venir pour vraiment arriver à trouver le parfait équilibre pour être à la fois solide défensivement et performant offensivement. هنحاول نشتغل الفترة الجاية عشان نوجد في الماتشات الجاية توازن بين القوة الدفاعية والفاعلية الهجومية. تلاحم المباريات الكبير بيسبب اكيد ازمه للجهاز الفني، بنفقد عدد كبير من اللعيبه. النهارده عمرو السوليه، ميدو جابر فقدناه، بيتعامل ازاي؟ لان كل العذر اكيد لمستر باتريس في الموضوع ده. Non, je cherche pas d'excuses, c'est pas nous qui décidons du calendrier. ما بدورش على عذر، مش احنا اللي بنحدد نتيجة الماتشات، مش احنا اللي بنحدد نتيجة الماتشات. L'objectif, c'était à la fois de redevenir compétitif, d'avoir un état d'esprit formidable. الهدف ان احنا يبقى لينا فاعلية وعندنا روح كويسة. Mais quand on est à la liste, ça passe par le fait d'avoir des résultats. لكن اهم حاجة يكون في نتائج كويسة في الآخر. Aujourd'hui, on est premier du championnat, on est qualifié en quart de finale de Champions League. النهارده احنا أول الدوري وتأهلنا لدور الثمانية في بطولة أفريقيا. Et je pense très honnêtement qu'on est encore à 60 ou 70% de notre potentiel. Donc, واعتقد ان احنا وصلنا بكل امانه مستوانا 60 ل 70% من مستوانا اللي احنا عايزين نحققه. donc on va mettre à profit les prochains jours et on va servir de la trêve internationale pour vraiment faire passer un cap supplémentaire à l'équipe. هنبتدي نشتغل فتره الاجازه التوقفات للماتشات الدوليه عشان نشتغل كويس على اللاعبين ونصلح الاخطاء. رابع فوز على التوالي في البطوله الافريقيه، الجانب النفسي اللي بيتكلم عليه مستر باتريس مع اللعيبه ده مأثر بشكل كبير جدا وبينعكس على اللاعبين بشكل كبير جدا. Ce que je veux surtout, comme je l'ai dit, c'est que même dans les jours où on joue pas très bien, on a un état d'esprit qui nous permet de quand même gagner les matchs. المهم زي ما بقول ان احنا في الايام حتى ما بنلعبش فيها باداء كويس ما بنبقاش راضيين عنه بنلعب بروح كويسه بتخلينا نكسب. La difficulté, vous l'avez dit aujourd'hui, c'est que au niveau physique, ce qu'on fait, c'est exceptionnel parce que jouer et enchaîner les matchs tous les 3 jours et les déplacements et rester performant, c'est sûr qu'au niveau de la qualité de jeu, c'est pas toujours top, mais par contre, on est présent au niveau des résultats et ça, c'est le plus important. اهم حاجه ان الحق بدنيه الفرقه بتلعب كل 3 ايام بدنيا كنا كويسين في اصابات بس بدنيا حتى الاحتياطي بينزل كان مستوى كويس اداء ما كانش راضي بالنسبه لنا مرضي بالنسبه لنا لكن في الاخر نتيجه ايجابيه وبنكسب. Thank you. See you. بنشكر اكيد يا كابتن سيد مستر باتريس كارتيرون، كابتن محمد يوسف، كل الجهاز الفني الحقيقه على المجهود الرائع. زي ما بنقول تلاحم المباريات الكبير، بنفقد عدد كبير جدا من لعيبه النادي الاهلي في الاصابات والاجاده. النهارده فقدنا عمرو السوليه، كنا فاقدين ميدو جابر. ان شاء الله بنتمنى خلال الفتره اللي جايه ما يكونش فيه اصابات، ما يكونش فيه اجادات، لعيبه النادي الاهلي تحافظ على المستوى الرائع والمميز اللي ماشي بيه في البطوله الافريقيه، في البطوله العربيه، وايضا كمان في بطوله الدوري العام. بكده يمكن حتى هذه اللحظه تكون انتهت كواليسنا كابتن سيد ولقاءاتنا عقب فوز النادي الاهلي على فريق كامبالا. مباراه كانت اكثر من رائعه، في انتظار المزيد ان شاء الله مع فريق النادي الاهلي يحقق نقاط مباريات القادمه في البطوله العربيه والبطوله الافريقيه وايضا كمان في بطوله الدوري العام. عوده ليك يا كابتن سيد وكل نجوم من استوديو التحليل. سيد عبد الحفيظ، كل مشاهدي ومتابعي قناه الاهلي في كل مكان، مستر باتريس كارتيرون المدير الفني لفريق النادي الاهلي، بنحييه طبعا، بنبارك له على المباراه النهارده. بيشوف النهارده الجيم ازاي وحابب يقول النهارده على الجيم؟ On a réussi aujourd'hui tout ce qu'on faisait pas bien ces dernières semaines. الحاجات الخطأ اللي عملناها كتير الاسابيع اللي فاتت. Un match au niveau offensif très intéressant. ماتش على المستوى الهجومي كان كويس جدا. Et tout ce qu'on avait fait très bien pendant 8 matchs avec un seul but encaissé au niveau défensif a été très mal fait aujourd'hui. للاسف كل اللي عملناه باجاده الثمان اسابيع اللي فاتوا على المستوى الدفاعي للاسف احنا بوظناه كل النهارده. C'est, sans vouloir faire la fine bouche, c'est une belle victoire. On est à 13 points, on est premier du groupe. طبعا من غير ما نوضب الكلام احنا هنا نتيجه كويسه انتصار كويس وطلعنا بيه اول مجموعه. Je suis juste satisfait d'une chose, c'est qu'au niveau du secteur offensif, ça va nous donner beaucoup de confiance.
انا سعيد جدا على المستوى الهجومي، حددنا بقى لنا وجود. Et au niveau du secteur défensif, ça va nous ramener à beaucoup d'humilité. وعلى المستوى الدفاعي كده هيبقى في شويه تواضع، لان الفتره اللي فاتت كنا فيها مستوانا كويس. L'objectif, c'est de se servir des matchs à venir pour vraiment arriver à trouver le parfait équilibre pour être à la fois solide défensivement et performant offensivement. هنحاول نشتغل الفتره الجايه عشان نوجد في الماتشات الجايه توازن بين القوه الدفاعيه والفاعليه الهجوميه. تلاحم المباريات الكبير بيسبب اكيد ازمه للجهاز الفني، بنفقد عدد كبير من اللعيبه. النهارده عمرو السوليه، ميدو جابر فقدناه، بيتعامل ازاي؟ لان كل العذر اكيد لمستر باتريس في الموضوع ده. Non, je cherche pas d'excuses, c'est pas nous qui décidons du calendrier. ما بدورش على عذر، مش احنا اللي بنحدد نتيجه الماتشات، مش احنا بنحدد نتيجه الماتشات. L'objectif, c'était à la fois de redevenir compétitif, d'avoir un état d'esprit formidable. الهدف ان احنا يبقى لينا فاعليه وعندنا روح كويسه. Mais quand on est à la liste, ça passe par le fait d'avoir des résultats. لكن اهم حاجه يكون في نتائج كويسه في الاخر. Aujourd'hui, on est premier du championnat, on est qualifié en quart de finale de Champions League. النهارده احنا اول الدوري وتاهلنا لدور الثمانيه في بطوله افريقيا. Et je pense très honnêtement qu'on est encore à 60 ou 70% de notre potentiel. Donc, اعتقد ان احنا وصلنا بكل امانه مستوانا 60 ل 70% من مستوانا اللي احنا عايزين نحققه. Donc on va mettre à profit les prochains jours et on va se servir de la trêve internationale pour vraiment faire passer un cap supplémentaire à l'équipe. هنبتدي نشتغل فتره الاجازه للتوقفات للماتشات الدوليه عشان نشتغل كويس على اللاعبين ونصلح الاخطاء. رابع فوز على التوالي في البطوله الافريقيه، الجانب النفسي اللي بيتكلم عليه مستر باتريس مع اللعيبه ده مأثر بشكل كبير جدا وبينعكس على اللاعبين بشكل كبير جدا. Ce que je veux surtout, comme je l'ai dit, c'est que même dans les jours où on joue pas très bien, on a un état d'esprit qui nous permet de quand même gagner les matchs. المهم زي ما بقول ان احنا في الايام حتى ما بنلعبش فيها باداء كويس ما بنبقاش راضيين عنه بنلعب بروح كويسه بتخلينا نكسب. La difficulté, vous l'avez dit aujourd'hui, c'est que au niveau physique, ce qu'on fait, c'est exceptionnel parce que jouer et enchaîner les matchs tous les 3 jours et les déplacements et rester performant, c'est sûr qu'au niveau de la qualité de jeu, c'est pas toujours top, mais par contre, on est présent au niveau des résultats et ça, c'est le plus important. اهم حاجه ان بدنيا الفرقه بتلعب كل 3 ايام، بدنيا كنا كويسين، في اصابات بس بدنيا حتى الاحتياطي بينزل كان مستوى كويس، اداء ما كانش راضي بالنسبه مرضي بالنسبه لنا، لكن في الاخر نتيجه ايجابيه وبنكسب. Thank you. See you. بنشكر اكيد يا كابتن سيد مستر باتريس كارتيرون، كابتن محمد يوسف، كل الجهاز الفني الحقيقه على المجهود الرائع. زي ما بنقول تلاحم المباريات الكبير، بنفقد عدد كبير جدا من لعيبه النادي الاهلي في الاصابات والاجهاد. النهارده فقدنا عمرو السوليه، كنا فاقدين ميدو جابر. ان شاء الله بنتمنى خلال الفتره اللي جايه ما يكونش فيه اصابات، ما يكونش فيه اجهادات، لعيبه النادي الاهلي تحافظ على المستوى الرائع والمميز اللي ماشي بيه في البطوله الافريقيه، في البطوله العربيه، وايضا كمان في بطوله الدوري العام. بكده يمكن حتى هذه اللحظه تكون انتهت كواليسنا كابتن سيد ولقاءاتنا عقب فوز النادي الاهلي على فريق كامبالا. مباراه كانت اكثر من رائعه، في انتظار المزيد ان شاء الله مع فريق النادي الاهلي يحقق نقاط مباريات القادمه في البطوله العربيه والبطوله الافريقيه وايضا كمان في بطوله الدوري العام. عوده ليك يا كابتن سيد وكل نجوم من استوديو التحليل. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر.